Okay، خلينا نروح نشوف قصات الشعر الترند لهذا الموسم، ايش راح يسوي لها؟ بس لا تقصه كلش قصير please. طوله حلو ما بي شي، بس يراد له شوية عناية. Wow، لاحظتوا انه هذا تدرجات الشعر ال layer trend وكلش دارج وكل مكان تشوفوه، حتى ال celebrities والمشاهير. حبيته، حلو طلع عليها. Okay، ثاني واحد الشعر القصير. احس انه شعرها شوية تعبان، بس حبيت ال curls لايق على وجهها، حلو خصوصا للتصوير. Wow، حبيته. عموما ما احب الشعر القصير، بس مع بشرتها ومع كل ال look حلو مميز. كتبوا لي بال comment تحبون الشعر الطويل او الشعر القصير، واي قصة حبيتوها اكثر شيء. بالمناسبة لون اظافرها يخبل. ما تنسوا المشاركة، وخليلي اجيب لكم بعد فيديوهات. ثالث واحد، شعرها حلو طويل. Okay، من الترندات لهذا الموسم هو اللون ال orange، يعني اي شيء orange. Wow، ما يلوق لكل وجه ولكل بشرة، اكيد يلوق للبشرة كلش بيضة، يعني حتى حواجبها سوتها orange. ال layers طلع كلش حلو، الحمد لله انه القدلة مو كلش قصيرة. يعني هذا الموسم هو orange خلص، يعني على الحمار اكثر شيء. حبيته. حتى جو الشمس شوفوا هواية هواية بحمار. ما اعتقد اني ابد اسوي لون شعري هذا الشعر، بس ممكن على بعض الناس حلو يطلع. مثل ما قلنا الكستنائي والاحمر باذنجاني وال orange، هذا تدرجات ال orange شوية اغمق من القبلي، وعلى الشعر القصير القصة تخبل، الميك اب حلو، وحتى لايق على بشرتها. Wow، الجرأة لا، oh my God، بس حلو طلع عليها. يراد له دائما سشوار، مثل ما قلت لكم سشوار طول الوقت، بس حلو يطلع مشدود اللي فوق. شغلهم حلو. Wow، احسه يحتاج لميك اب، يعني هذا القصة يحتاج له دائما سشوار وصالونات وميك اب. لون عيونها روعة. Okay، شنو هذا بقصة؟ لا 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 لا، الحمد لله ما قصة كلش قصير. سوى لها علاج وتقريبا نفس ال layers، بس مثل ما تشوفون هالمرة قص القدلة أقصر. Wow، يعني بالصالونات أكيد يطلع يخبل، بس ما أعرف بعدين لما تغسله. Okay، بحمار بس شوية أطبخ، أحسه باذنجاني أو هيجي لون، روعة على البشرة البيضاء أو الحنطية. شنو رأيكم؟ ممكن تجربوه. Okay، هي شنو جاية تسوي؟ خلينا نشوف. صبغة، اي شوي تعبان الشعر. وقصة، يمكن سوالها كلها نفس اللون. Wow، طلع شوية حيوي وطلع وجهها، اللون حلو عليها. شنو هذا اللون؟ نسكافيه، يخبل. والقصة مرتبة وأنيقة. Wow، حبيته. Okay، اكيد شعرها تعبان يعني كالعادة. من الاشقر الاحمر. Wow، شنو رايكم؟ اي واحد طلع احلى عليها، الاشقر او الاحمر؟ يعني هو تغيير، مرات المرة تحب التغيير. زين، ما تنسوا المشاركة وكتبوا لي بالكومنتات اي قصة شعر حبيتوا. أحبكم.